السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نكملوا لا سويت ديال لي كوريكسيون دي كونكور. في هذا الفيديو غادي نشوفوا يعني كونكور ديال جيستيون دي زونتربريز، كونكور سيسيون 2019. Voilà vidéo numéro 2. On a la première dossier. Voilà le dossier, ce sont des questions les huma théoriques. Ce sont des questions directes déjà fait dans la première vidéo. غادي نخلي لكم le lien ديال هاد لا فيديو ديال هاد la correction ديال premier dossier. Concernant le deuxième dossier, dans le cadre de crédit jeune promoteur, une personne emprunte un capital de 375,000 dirhams, taux 9%, TVA 7% des intérêts. Cet emprunt est remboursable par des versements de 5 annuités constants, avec un différé de 2 ans, pendant lequel l'emprunteur ne verse que l'intérêt de la dite TVA comprise. Donc في هذه الحالة عندنا واحد لو بروموتور خدا واحد لو كريدي عند par exemple un établissement de crédit. المونطو ديال هاد لو كريدي فيه 375,000 درهم avec un taux d'intérêt اللي هو 9% و لا TVA sur les intérêts égale 7%. وهاد لي زومبران يعني لا ميثود دو رومبورسمون ديالهم par des annuités constants، يعني versement par annuité constant. مي في هاد يعني في هاد l'exercice عندنا واحد لو بتيت رومارك ان لا بنك هنا في هاد لو كا عطات البروموتور ان ديفير دو 2 ans، يعني هاد ديفيري دو 2 ans يعني باش انه يغومبورسي ولا انه انفيستير داك لومبران ديالو، يعني عطاولو واحد 2 ans باش انه انفيستي داك لومبران. ابري عاد غيبدا في البيمون يعني ديال البارتي ديال لومبران. دونك ولكن 2 ans بقى يخلص فيها لي زانتيغ، يعني من العام الاول غيخلص لانتيغي اللي لانتيغي كونتي تي سي، والعام الثاني غادي يخلص لانتيغي، والعام الثالث الرابع الخامس وديك 5 سنين الاخرى راه كيخلص فيها المونطو ديال لي زامورتيسمون بلس لي زانتيغي. كونسير لا ترافاي ا فير قال لكم تخوير لو تابلو دامورتيسمون. اول حاجه غنحسبوا لو طو دانتيغي تي تي سي ايكال 9% اللي هو لو طو دانتيغي فوا 1.07، دونك غادي نلقاو 9.63. عندنا انويتي، في هذه الحاله لانويتي اوتوماتيكمون كتساوي المونطو ديال لومبران اللي هي 375,000 مضروبه في لوطو اللي هو تي تي سي 9.63 مقسومه، ونحل القوس ديالي وندير 1 ناقص 1 بلس لوطو. دونك 1 بلس لوطو غتعطينا 1.0963. هادي اس ناقص ان هي لا بيريود على بويسونس اس ناقص ان. دونك في هذه الحاله عندنا لي زانويتي هي 50، دونك نديرو اس ناقص 5. دونك لانويتي في هذه الحاله غتعطينا 97,990.75. عندنا لامورتيسمون اللي كيساوي المونطو ديال لانويتي ناقص لي زانتيغي. هاد لي زانتيغي داخله فيهم لا تيفيا، دونك ناقص لي زانتيغي بلس لا تيفيا بين قوسين. دونك كونسيغ لا طابلو دامورتيسمون غادي يكون في هاد الشكل بحال هاد الشكل. بيريود في ان ا دو دي في دو بيريود، عندنا لي زانتيغي، عندنا لا تيفيا ديال لي زانتيغي، عندنا امورتيسمون، عندنا دي زانويتي، واخر حاجه عندنا لا في ان ا دو فان دو بيريود. كونسيغ لا بروميير اني الى دوزيام اني قلنا ان لو بروموتور غادي يخلص غير المونطو ديال لي زانتيغي. فوالا 36,112.50 هي واحد لانتيغي اللي هو تي تي سي، يعني غيخلصوا في العام الاول غيخلصوا في العام الثاني. كونسيغ لا تروازيام اني غاد غنبداو يبقى يخلص بارتي ديال لامورتيسمون بلس لي زانتيغي. دونك في العام الاول اللي هو الديبي باش انه يخلص عندنا المونطو ديال لومبران فيه 375,000 اوتوماتيكمون لانتيغي ملي غنضربو في لوطو ديال لانتيغي غيعطينا 33,750. 33,750 غنضربوها في لوطو ديال لا تيفيا غادي نلقاو
2362.50. وعندنا اوتوماتيك موليزانويتي الي كونستون، دونك كل عام غتبقى فيكس ما تبدلش. العام الثالث، العام الرابع، الخامس، السابع تنسالي. دونك ou la VNA de fin de période, là automatiquement كنديرو le VNA de début de période moins l'amortissement. الى يعني اخر اني اللي هو لا 7e اني اللي غادي يساوي لنا فيه لا VNA de fin de période égale à 0. Concernant la dossier numéro 3, à partir de matière première MN, donc on a deux matières, MN. L'entreprise Naja fabrique deux types de produits, P1 et P2. Dans le type, de trois types, des ateliers différents, atelier 1, atelier 2 et atelier 3. Donc, في هذه الحالة عندنا des matières premières. عندنا la société فيهم M و N. وعندنا les produits اللي هما produits او لا اللي هما لي برودوي اللي غدير لهم لا فابريكاسيون هي P1 P2. وعندنا لي زاتولي فين غيدوزو هاد لي ماتير بروميير باش نجيو هاد لي برودوي، غيدوزو من لاتولي 1 لاتولي 2 لاتولي 3. كونسيغ الماتير ام، قالك بالنسبه للماتير ام غادي دير غتكون لا ترانسفورماسيون ديالها في لاتولي نيميرو 1. يعني ام غادي يدخل لاتولي 1 وغنديرو وغنحصلو يعني برودوي سيمي فيني. دونك ملي غندخلو هاد ام لاتولي 1 يعطيونا واحد لو برودوي اللي هو سيمي فيني، اللي هو هاد لو برودوي سيمي فيني غيدوز اوتوماتيكمون لاتولي 2. دونك ما بين لاتولي 1 لاتولي 2 وكان ستوكاج، يعني ما كيكونش لو ستوك باش نديرو داك لانفونتير ديالنا. دونك هاد الحاله راه اوتوماتيكمون البرودوي سيمي فيني غيدوز ديريكت لاتولي نيميرو 2. كونسيرن l'atelier numéro 2, on associe un produit semi-fini obtient à la matière N. Cet atelier donne un produit fini P1 et P2. قالك بالنسبة لاتولي 2 كتدخل عندنا ديك لا سيمي-فيني وكناخدو ديك لا ماتيير بروميير N وكننتجو واحد دو برودوي، واحد لو برودوي سميتو P1. هادو سو سون دي برودوي فيني P1 والبرودوي الثاني P2. وكندير واحد لي تريتمون سوبلومونتير باش انهم يمشيو لاتولي نيميرو 3. يعني هنا ما بين لاتولي 2 و لاتولي 3 وكان ستوكاج. كونسيغ لاتولي 3 assurer le traitement final de produit P. دونك في هذه الحاله عندنا قالك P، يعني قالك بالنسبه لاتولي 3 s'assurer que le traitement final de produit P. هنا يعني هنا كاين اشكال. دونك لي شارج ديريكت ديال هاد لاتولي 3 او لا لي شارج الانديريكت صعيباش انهم نخرجوهم على لي دو برودوي صافي. دونك هنا تقدر انهم بغاو يعتبروا ان هذه هي بي 2 او لا بغاو يعتبروها ان بي 1. دونك كاين اشكال. دونك حنايا غادي نعتبرهم انهم حتى لاتولي 3 راه كيدوزو بهم بجوج، يعني كيجي لها برودوي 1 وكيجي لها برودوي 2. دونك اون غانديستريبيون ديك لي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت على بي 1 و بي 2 ديال لاتولي 3. Pour le mois mai في 1999 l'entreprise Naja vous fournit les renseignements suivants. عندنا واحد الطابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت بيريود ماي 1999. دونك عندنا هاد الطابلو كيتسمى طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت اللي فيه لي سيكسيون هما سيكسيون اوكسيليير مع سيكسيون برينسيبال، وفيهم لي شارج باغ ناتور اللي هما لا شارج لا كونطابيليتي اناليتيك هي المونطو ديالها توتال 195480. chaque section فيها des postes. Section auxiliaire fait entretien transport. Section principale fait approvisionnement. Section principale fait approvisionnement atelier 1, atelier 2, atelier 3 distribution. وعندنا la totale primaire ديال كل section. وعندنا les répartitions. عندنا جوج، عندنا بالنسبة للentretien بالنسبة للترونسبور، وعندنا la nature d'unité d'œuvre. وعندنا النومبر دونيتي دوفر خصنا نحسبوها والكو دونيتي دوفر خصنا نحسبوها. دونك نشوفو كونسيرن لي زوطخ انفورماسيون.
كونسيغ لاشا دو موا ماي 1999 عندنا ان ماتير ام، يعني هاد الماتير ام شرينا منه 4000 كيلوغرام. شحال هاد 4000 كيلوغرام شحال باش شريناها؟ خدينا بواحد لا فالور جلوبال اللي هي 12.50 للكيلوغرام. دونك شاك كيلو ديال هاد الماتير ام كيتشرى ب 12.50. وعندنا الماتير ام ماتير بروميير ان شريناه واحد لا كونتيتي اللي هي 1220 ب 8.50 درهم لو كيلو. يعني هاد 1220 كيلو شريناها ب 8.50 درهم شاك كيلو. عندنا لو ستوك، هذا كيتسمى ستوك انيسيال، يعني هو لو ديبي ديال ماي 1999 اللي فيه ماتير بروميير ام اللي كيتكون من 1500 كيلوغرام افيك ان فالور جلوبال اللي هي لا فالور، هادي راه فالور ماشي بري اونيتير، دونك هادي فالور 22000 درهم. وعندنا الماتير بروميير ان فيها 780 كيلوغرام بوغ ان فالور جلوبال 12750 درهم. وعندنا عاوتاني بالنسبه للستوك انيسيال لي برودوي فيني بي ان فيها 2000 اونيتي بوغ ان فالور جلوبال 91000 درهم. وعندنا بي 2 1700 اونيتي بوغ ان فالور جلوبال دو 77000 درهم. عندنا لا دوزيام او لا تروازيام انفورماسيون اللي هما سون دي شارج ديريكت. عندنا لا مان دوفر. كونسيغ لا مان دوفر، كونسيغ لاتولي نيميرو 1 فيه 4000 ساعه 15 درهم باغ اور. عندنا لاتولي 2 فيها 2720 ساعه 25 درهم للساعه، مي 1520 بالنسبه للبي 1 ولو ريست من 2720 غيبقى للبي 2. ولاتولي نيميرو 3 فيها 160 ساعه 35 درهم للساعه. و عندنا لا كونسوماسيون ماتير ام تكونسوم، يعني لا كونسوماسيون ديالها 5000 اوتوماتيكمون. هاد ام قلنا انها كتريتا في لاتوليي اتوليي 1، هاد 5000 غنديرو كونسوماسيون بالنسبه لاتوليي 1. ماتير بروميير ان 1200 كيلوغرام دون 720 بور البرودوي بي 1، دونك 720 بي 1 ولو ريست من هاد 1200 ديال بي 2. و ان عطا قلنا انها كتريتا اولا كنديرو ترانسفورماسيون في لاتوليي نيميرو 2. برودوي سيمي فيني اللي هو 4500 اللي فيه 3 على 5 ديال بي 1، دونك 2 على 5 غادي تساوي ديال بي 2. اف كونسيغ لا برودكسيون دو لا بيريود، عندنا كونسيغ البرودوي فيني غنجو من بي 1 4000 اونيتي ومن بي 2 4500 اونيتي. وبالنسبه لا فون ديال الموا غتكون عندنا بي 1 تباعت فيه 5800 اونيتي ب 75 درهم و 5000 اونيتي ب 55 درهم. هادو هما لي فون ديال هاد الشهر. وعندنا لو ستوك فينال اللي هو ديال لا فان دو موا ماي 2017. دونك انا 60 دي دوني او بيان اللي هما مختلفين في الاخر ديالهم. دونك هنا راه كانوا غيديروا 1999 وهنا 1999. عندنا الستوك دي ماتير بروميير ان فيه 480 كيلوغرام. عندنا الماتير بروميير ان فيه 800، برودوي بي 1 فيه 210، برودوي بي 2 فيه 1210. Travail à faire. Concerne la première question, présenter le tableau de répartition des charges indirectes jusqu'à un calcul de coût unité d'œuvre. يعني tableau كامل ديال la répartition des charges indirectes. Deuxième question, présenter le coût d'achat de matière première M ou N et les comptes de stock, يعني la CEP, compte d'inventaire. Ou la troisième question, calculer les coûts de production, les produits finis P1, P2. Et à la dernière question, déterminer le coût de revient et les résultats analytiques des produits finis P1 et P2. Concernant la première question, tableau de répartition des charges indirectes. أول حاجة غنديرو l'équation باش نحددو المونطو ديال l'entretien و المونطو ديال الترونسبور. اوتوماتيكمون لونتروتيان راه كتساوي لنا 16100
بلس 15% لو ترونسبور، وهنا ترونسبور كيساوي 22000 درهم بلس 20% ديال لونتروتيان. هاد 16100 هي لو مونطون ديال لا توتال ريبارتيسيون بريمير، وهاد 22000 هي لا توتال ريبارتيسيون بريمير. كونسيغ لا دوزيام كنعوضو ترونسبور بالقيمه ديالها، اولا كنديرو لونتروتيان نعوضوه بالقيمه ديالها. كونسيغ حنايا خدمنا ان ترونسبور عوضناه بالقيمه ديال ترونسبور اللي هو 16100 بلس 15% ديال ترونسبور. ترونسبور غيكون فيه 22000 بلس 20% ديال لونتروتيان. دونك غنحسبو هاد لي بورسونتاج، دونك غنديرو 16100 بلس 15% في 22000 يعطينا 3300، و 15% في 20% تعطينا 0.3 ديال لونتروتيان. دونك بالنسبه لونتروتيان غنديرو 194000 على 0.97 تعطينا 20000، ونعوضو في الترونسبور المونطو ديال لونتروتيان ب 20000 هنا غتعطينا ترونسبور يساوي 26000. دونك كونسيرن الطابلو دو ريبارتيسيون لي شارج انديريكت غيكون بحال هاد الشكل اللي هو فيه توتال ريبارتيسيون بريمير، و لونتروتيان قلنا ان لقينا فيه 20000 دونك غندوزو بالناقص، و بالترونسبور لقينا فيه ناقص 26000 هي. وحسبنا دوك لي بورسونتاج ديال كل حاجه اش كتساوي. بحال اكزومبل ان قلنا ان الترونسبور في هذه الحاله كاين 15%، حسبنا 15% اللي غتعطينا 3900، وهنايا كاينه 20%، غنحسبوا 20% ديال هذا المونطون وغادي نلقاو 4000. دونك ملي غنديرو بالنسبه للونتروتيان 16100 ناقص 20000 زائد 3900، اوتوماتيكمون توتال ريبارتيسيون سيكوندير غادي يساوي زيرو. لو ترونسبور كذلك غادي يساوي زيرو. بقاونا لي زابروفيزيونمون مع المهم لا سيكسيون برينسيبال. في هذه الحاله قلنا ان لونتروتيان لقينا فيه المونطو ديال يعني 20000، دونك ديك 20000 خصنا نديرو لها لا ديستريبيسيون. ابروفيزيون شحال خدات من هاد 20000؟ خدات 10%، لاتولي خدات 20%، اتولي 2 20%، اتولي 3 20%، و لا ديستريبيسيون 10%. ترونسبور كذلك كاين واحد لا ريبارتيسيون اللي عطاونا هاد لي فالور، و بري كنديرو التوتال. ابروفيزيونمون في التوتال ريبارتيسيون بريمير غنهزو ديك 17580 زائد لونتروتيان 2000 زائد ترونسبور 1300 باش انا تعطينا 20880. كذلك بالنسبه لاتولي لي زاتولي بصفه عامه وحتى لا ديستريبيسيون. وباش ندير واحد يعني بتيت فيريفيكاسيون واش هاد لي كالكول صحيح، غنهزو لا توتال ريبارتيسيون سيكوندير ديال لابروفيزيونمون بلس لاتولي 1 بلس لاتولي 2 بلس لاتولي 3 بلس لا ديستريبيسيون، اوتوماتيكمون غادي نلقاو ليغاليتي ديال 195480. عندنا لا ناتور دونيتي دوفر بالنسبه لابروفيزيونمون كيلوغرام دو ماتيير بريمير اشتي. حنا ملي غنهزو لي دوني ديال التمرين غنلقاو بالنسبه لي زاشا خدينا من ام 4000 كيلوغرام وبالنسبه لان 1220. دونك لا سوم ديالهم غنديرو 5220. لاتولي 1 عندنا فيها لي زور دو مان دوفر، دونك لي زور دو مان دوفر بالنسبه لاتولي 1 في 4000 ها هي. اتولي 3 2 لاتولي 3 عندنا لور د ماشين ديجا كوم دوني، و ديستريبيسيون عطاونا 100 درهم دو شيفر دافير. دونك خصنا نمشيو لي فونت ونحسبو يعني نديرو لا كونتيتي فوا البرو يونيتير بالنسبه لبي 1، كونتيتي فوا البرو يونيتير بالنسبه لبي 2، ولا الصوم ديالهم غنقسمو على 100 غتعطينا 7100. وغادي نجيو نحسبو الكو دونيتي دوفر، غنديرو توتال ريبارتيسيون سيكوندير بالنسبه لابروفيزيون 20880 مقسومه على نومبر دونيتي دوفر اللي هي 5220 غتعطينا 4. كذلك هذه 75600 مقسومه على 4000 غتعطينا 18.90، وهذه 54400 مقسومه على 2720 غتعطينا 20. الى اخر حاجه اللي هي ديال لا ديستريبيسيون. كونسيغ لا دوزيام كيسيون نحسبوا لو كو داشا اي لانفونتير دو ستوك. اول حاجه هو الكو داشا دو ماتيير بريمير ام اي ان، غيكون طاولو بحال هاد الشكل اللي فيه ماتيير بريمير ام وفيه الماتيير بريمير ان وفيهم لي كونتيتي مع لي بري يونيتير مع المونطون. عندنا اول حاجه هي البري داشا. البري داشا كنمشيو لي زاشا ديال لو موا. بالنسبه للام قلنا ان شرينا 4000 شحال القيمه؟ قيمه ديال 12.50
درهم باغ اونيتي ولا باغ كيلو، اللي غنديرو 4000 و 12.50 عطاتنا 5000. وبالنسبه لان شرينا 1220 في لا كونتيتي اللي هي 1220 كيلوغرام ديال ان فوا 8.50 اللي تعطينا 10370. هادو بالنسبه لي فخي داشا اللي هما سوسون دي شارج دي انديريكت اللي هما كنجيبوهم من الطابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. دونك غنمشيو للطابلو، عندنا واحد يعني لا لين ديال لابروفيزيونمون، غنمشيو لا كونتيتي اللي هي نومبر دونيتي دوفر. بالنسبه للنومبر دونيتي دوفر في ديك الحاله قلنا ان فيها توتال ديال ام و ان، دونك نهزو ديال ام بوحده ونهزو ديال ان بوحده. ام فيها 4000، ان فيها 1220، والكو دونيتي دوفر بالنسبه لديك لابروفيزيون فيها 4، دونك 4 في البري يونيتير، 4 في البري يونيتير بالنسبه لان. وغنديرو برودوي ديالهم 4000 في 4، وغنديرو 1220 في 4 تعطينا 4880، ونديرو لا سوم يعني بوغ ام غنديرو 50000 بلس 16000 تعطينا 66000، وغنقسمو على لا كونتيتي ديال لي زاشا اللي هي 4000 بالنسبه لام وان 1220 باش انا كتحسب لو بري يونيتير. دونك هذا هو الكو داشا. ثاني حاجه عندنا لانفونتير د ماتيير بروميير ام اي ان. كونسير لانفونتير ديال الماتيير بروميير ام و ان غيكون بحال هذا الشكل. كونسير الماتيير بروميير ام غنديرو لي زيليمون اللي غيكون فيه ستوك انيسيال مع لونطري، وعندنا لا كونتيتي بري يونيتير مونطو و الاليمون كونتيتي بري يونيتير مونطو. دونك فيه دو كوتي، كوتي دروات وعندنا كوتي غوش. كوتي دروات راه كيكون فيه لا سورتي مع ستوك فينال، وبالنسبه لستوك غوش راه كتكون فيها ستوك انيسيال مع لي زونطري. هنايا غيكون عندنا مالي ماشي بوني. دونك اول حاجه كنمشيو لو ستوك ديال هاد الماتيير بروميير ان اللي كاين في لي دوني، لقينا فيه ان فيه 1500 كيلوغرام بواحد لا فالور اللي هي 22000. وعندنا لي زونطري اللي هما الكو داشا ديال ماتيير ام اللي فيها 4000، هادي حسبناها 4000 واحد البري يونيتير 16.50، وعندنا لو مونطو 66000. دونك لا سوم ديال هاد لي مونطو يعطينا 88000، ولا كونتيتي لا سوم ديالهم 5500. دونك لا فالور هنايا بالنسبه للبري يونيتير غيساوي 16. هاد 16 هي لا فالور باش غادي نيفاليو لا سورتي ديالنا مع لو ستوك فينال. ها هي 16 16. دونك ملي جينا بغينا نحسبو عندنا واحد لا سورتي، هاد 5000 هي اللي مشات لا برودكسيون، 5000 مشات لا برودكسيون ديال لاتولي 1، وهاد 480 عطاونا في دي دوني انها كاينه في لو ستوك فينال. دونك هنا ملي غنديرو 5000 مع 4480 غتعطينا 5480. دونك خصاتنا واحد 20، هاد 20 نعتبروها مالي. مالي حتى هي ايفاليا ب 16. دونك هاد الكوطي غتكون مساويين، وغنمشيو عاوتاني لا دوزيام ماتيير بروميير اللي هو ان. لا ميم بروسيدور، عندنا طابلو كيكون بحال هاد الشكل، وعندنا ستوك انيسيال بالنسبه لان فيه 780 كيلوغرام، وعندنا المونطو 12750، وبالنسبه للونطري راه حسبناها في الكود داشا فيها 12220 بالنسبه لا كونتيتي، وعندنا المونطو 15250. دونك لا سوم ديال هاد لي مونطو يعطينا 28000، ولا السوم ديال لي كونتيتي يعطينا 2000. دونك غندير القسمه يعطينا البري يونيتير ايكال 14. هاد 14 هي لا فالور باش يعني البري يونيتير باش ايفاليو لا سورتي ديالنا مع لو ستوك فينال. بالنسبه لا سورتي هاد ان مشات لا كونسوماسيون اللي قلنا مشات لاتولي نيميرو 2 هاد 1200، وعندنا 800 بقات في لو ستوك فينال. دونك بالنسبه لهاد الحاله الكوتي غوش كتساوي الكوتي دروات، ما كاين لا بوني لا مالي، دونك ليغاليتي. troisième كيستيون هو لو كود دو برودكسيون ديال لي برودوي بي 1 اي بي 2. اول حاجه كنحسبوا لو برودوي سيمي فيني. سيمي فيني كيتريتا في لاتوليي نيميرو 1. دونك في هذه الحاله غيكون لو برودوي سيمي فيني فيه لا كونتيتي بري يونيتير مونطون
اللي هي لا كونسوماسيون دي ماتيير بروميير ام. قلنا ام ان لا كونسوماسيون ديالها 5000. هاد 16 هي لا فالور باش ايفالينا هاد لا سورتي، يعني دوزناها في لي زانفونتير. دونك 16 فوا 5000 غتعطيك 80000. عندنا لا مان دوفر، المونطو ديالها اولا ليزور ديالها في لاتولي 1 في 4000. و البري اونيتير عطاونا تما في لي دوني 15 درهم باغ اور، دونك 4000 فوا 15 كتعطينا 60000. وعندنا لي شارج انديريكت اللي كاينين في لاتولي نيميرو 1، يعني هادي كانت توجور لي شارج انديريكت كنرجعو للطابلو ريبارتيسيون لي شارج انديريكت اللي فيها لا كونتيتي هي النومبر دينيتي دوفر اللي 4000، والبري اونيتير هي الكو دينيتي دوفر ديالها هي 18.90. دونك 4000 و 18.90 تعطينا 75600. دونك لا سوم ديال هاد لي مونطون يعطينا 215600. ولا كونتيتي برودويت بالنسبه لهاد برودوي سيمي فيني هي 5000. دونك 215600 مقسومه على 5000 هي 43000.12. دونك هنا غنديرو اوتوماتيكمون بالنسبه ليكو راه كنديرو لا سوم. برودوي فيني ديال بي 1 و بي 2. اول حاجه بالنسبه لاتولي 3 ما محدديناش داك بي ديالاش، دونك خصنا نديرو لا ريبارتيسيون ما بين بي 1 و بي 2، يعني لا شارج ديريكت ديالها و لي شارج انديريكت. قلنا لا برودكسيون توتال بالنسبه للبي 1 و بي 2 هي 4000 بلس 4500، دونك توتال 8500. البورسونتاج ديال بي 1 غيساوي 4000 مقسوم على 8500 فوا 100 باش نلقاو اون بورسونتاج. دونك عطاتنا 47.06%، و بي 2 عطاتنا 52,000.94%. دونك لي شارج ديريكت بي 1 غيعطينا 160 اور اللي هي توتال ديال لي زور في هاد لاتولي نيميرو 3 فوا لو طو ديال البورسونتاج ديال بي 1 47.6، دونك كتعطينا 75.296 ساعه. و بي 2 غتعطينا لا ديفيرونس لو ريست اللي بقى من 160 غيعطينا 84.704 اور. وعندنا لا شارج انديريكت ديال بي 1 فيها في التوتال ديال لي زور اللي هما لي زور د ماشين 1900، هادي راه كاينه في الطابلو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت فوا لو طو ديال بي 1 غيعطينا 894.14 ساعه، و البي 2 لو ريست اللي هو 1005.86. دونك لو كود برودكسيون يكون بحال هاد الشكل. عندنا برودوي فيني بي 1 وعندنا برودوي فيني بي 2. دونك كونسير لا كونسوماسيون عندنا سيمي فيني غنستهلكو بالنسبه لبي 1 2700، و برودوي فيني بي 2 في السيمي فيني غنستهلكو 1800. وعندنا ان عندنا لا كونسوماسيون ديال ان بالنسبه لبي 1 720 وبالنسبه لبي 2 480. وعندنا لي مان دوفر ديال لاتولي 2 و لاتولي 3 اللي حسبنا الفوق. لاتولي 2 راه معطيين في دوني، دونك بالنسبه لبي 1 ياخذ 1520 ساعه و 1200 بالنسبه لبي 2. وهاد لي زور اللي حسبنا ديال 160 ساعه اللي غتمشي 75.296 فاصله ساعه بالنسبه لبي 1، و لو ريست ديال 84.704 بالنسبه لبي 2. وعندنا لي شارج انديريكت هادو كنجيبوهم من الطابلو ريبارتيسيون لي شارج انديريكت، هادي راه كاينه في الطابلو اللي هي لي زور المان دوفر بالنسبه لاتولي 2 1520، ولكن هادي هي الكو دونيتي دوفر اللي فيها 20 درهم. دونك كونتيتي بري فوا البري اونيتير عطانا 30400، وعندنا بي 2 1200 فوا 20 تعطينا 24000. وعندنا لي شارج انديريكت بالنسبه لاتولي 3 اللي هي ما معروفاش في هاد لا ديستريبيسيون باش نعرفو شاك، حيت عطاونا توتال لي زور د ماشين وعرفنا دابا شحال غتاخد الماشين. هنا درنا واحد لا ريبارتيسيون اللي هي بروبورسيونيل، غيكون بحال هاد الشكل. اوتوماتيكمون الكود برودكسيون عندنا لا كونتيتي برودويت بالنسبه لبي 1 فيها 4000 وبالنسبه لبي 2 فيها 4500، وعندنا التوتال ديال لي شارج غيكون فيه بالنسبه لبي 1 302.565.60 و بي 2 157.394.4 اللي غيعطينا ملي غنديرو القسمه ديال بي 2 غيعطينا 34.97 درهم شاك يونيتي، و بي 1 75.6414. بالنسبه
بالنسبه للانفونتير ديال البرودوي فيني دو بي 1 و بي 2 عندنا بي 1 اوتوماتيكمون لانفونتير كيكون ميم طابلو فيه دو كوتي، كوتي دروات كوتي غوش، وعندنا فيه ستوك اونطري ستوك انيسيال مع لي زونطري في الكوتي الاخرى، وعندنا هاد الكوتي فيها السورتي مع لا ستوك فينال. في هاد الحاله لقينا ان عندنا ملي درنا ستوك انيسيال اللي جبناه من لي دوني 2000 وعندنا لونطري فيها 4000 جمعناهم لقينا انهم فيهم 6000. ولكن ملي جينا نديرو لا سورتي اللي هي هاد السورتي بالنسبه للبرودوي فيني هاد 5800 هي اللي تباعت مشات لافون يعني بعناها، وستوك فينال سولو لي دوني فيه 210. دونك هنايا عندنا واحد الديفيرونس، يعني لقينا ان الكوتي دروات طار من الكوتي غوش. دونك خصنا في الكوتي غوش خصنا نزيدو واحد الحاجه سميتها بوني اللي هي ربح 10 لي زونيتي، وهاد 10 لي زونيتي ايفاليي بلا ميم فالور باش حسبناها. دونك غنحسبو هاد جوج لي زيليمون الاولين وغنديفيزيو على 6000 باش نلقاو هاد 65059 هي هادي. ابخي عاد نحسبو التوتال ا زيرو نلقاو فيه 394 221.50 ونقسمو على 6010 غنلقاو اوتوماتيكمون ميم ريزولطا. هاد 65059 هي باش ايفاليو لا سورتي وستوك فينال. وهنايا لقينا واحد لا ديفيرونس، حيت هاد 59 ملي درنا هادي نقسمو على هادي لقينا واحد دي الفواصل اخرين، يعني اعداد اخرين مورا الفاصله. دونك باش نحسبوا هاد 25060 غنعاودو نديرو هادي نقسمو على 6010 غنخليو ديك لا فالو وغنقصو لها هادي وغنضربو في لا كونتيتي 6010 غتعطينا 25.60. هي اسهل طريقه باش انك تحسب لا ديفيرونس دانفونتير. دابا ملي غتجمع هادي زائد هادي زائد هاد ديفيرونس دانفونتير غتلقى ريزولطا اكزاكت. عندنا البرودوي فيني بي 2 ميم طابلو ميم انفورماسيون. دونك في هاد الحاله غادي نلقاو ان البري يونيتير بالنسبه للبي 2 غادي يساوي 37.80. دونك لا سورتي ديالنا بالنسبه ل 5000 ديال بي 2 غاتيفاليا 37.80. عندنا الكود روفيان et le résultat du produit ou le résultat analytique du produit P1 P2. كونسير الكود روفيان. كود روفيان راه كيساوي الكود برودكسيون دي برودوي فوندي بلس لي شارج انديريكت. هاد لي شارج انديريكت جبناهم لي ديستريبيسيون اللي هي مطالو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. عندنا P1 P2. كود برودكسيون هادي هي اللي 5800 65.59. هاد لي فالور راه جبناهم لي زافونتير، يعني من لا سورتي ديال P1 وهذه لا سورتي من ديال بي 2 وزنا عليهم لي شارج انديريكت. هاد 4350 راه جبناها من النومبر دونيتي دوفر ديال لا ريبارتيسيون وحتى هادي. دونك لا سوم ديال لي مونطون يعطينا 194.500 بي 2 مقسومه على 5830.90. دونك هذه هي لو كود روفيان يونيتير ديال بي 2 و بي 1 67.09. هذه هي بري يونيتير او الكود روفيان يونيتير. اخر حاجه غنحسبوا لي ريزولطا اناليتيك ديال بي 1 بي 2. باش نحسبوا لا ريزولطا ديال بي 1 و بي 2 اول حاجه خصنا نديرو شيفر دافير ناقص الكود روفيان. شيفر دافير هو لي فونت او لا سوم دي فونت اللي هي بالنسبه لبي 1 بعنا 5800 ا فالور او لو بري يونيتير ديال الفونت 75 درهم. دونك 5800 فوا 75 لقينا 435,000. و بي 2 5055 لقينا 275. اوتوماتيكمون هنا هو لا طابل الوحيد اللي كتكون فيه الموان، لي زوطر كتكون غير بلوس، يعني كنجمعو هنا كنقصو كنديرو لا ديفيرونس. كود روفيان هو لا فالور ديال كود روفيان اللي حسبنا، كنجيبو دوك لي مونطون اللي لقينا في كود روفيان بالنسبه للبي 1 ولا فالور والكونتيتي والبريونيتي ديال اللي لقينا في الكود روفيان كنحطوهم هنا كنديرو لا ديفيرونس. بالنسبه للكونتيتي كتبقى فيكس، كونتيتي بالنسبه لبي 2 كتبقى فيكس، ولكن المونطون كنديرو مثلا بي 2 كنديرو 275,000 ناقص 194,500 تلقاها 80,500 16.10 وهذه 7.91. دونك هذه هي لي ريزولطا اللي حققت لونتربريز بالنسبه للبرودوي لي برودوي ديالها اللي هي الريزولطا اللي هي بوزيتيف. دونك بالنسبه للكومونتير pour le produit P1 qui réalise un marge de 7.91 درهم chaque unité، يعني chaque unité بالنسبه للبي 1 كتربح فيه 7.91 وبالنسبه للبي 2 واحد لا مارج ديال 16.10، يعني شاك برودوي ديال بي 2
تربح فيه 16.10. Donc concernant l'entreprise les produits il est rentable يعني بجوجهم ce sont des produits اللي هما rentables. Merci pour votre attention.